محمد الواري. أحسنت يا بطل. Well done محمد. محمد المرزوقي. Okay، so مثل ما بتعرفوا اليوم كان تخرج اخي، فبالتخرج نحن بالمدرسة بالعادة بنعمل حفلة العشاء تخرج، فاجيت غير لبستي، لبست هذا الفستان. اكيد اللي بيحضر من زمان بيعرف هذا الفستان شو. لحالي ارجع البسه مرة ثانية لانه it's cute وحلو وبس والله مناسب. لبست مع هذا الكعب، ليكوا الحركة اللي من ورا قد إيه حلوة، وبس والله. صح، هذا الفستان لبسته بالحفل جنس ال baby تبع baby shower، بسموه baby shower صح؟ لا مو baby shower، شو اللي baby shower؟ شو تبع شو؟ تبع انس اصالة، ال gender reveal. Gender reveal. ال gender reveal تبع انس اصالة، ولبسته كمان يمكن هاي ثالث مرة بلبس هذا الفستان، عندي اياه من 2019. بالتوفيق يا رب، بالتوفيق لكل الطلاب اللي عم يمتحنوا هلا فترة امتحانات، فركزوا كثير بامتحاناتكم، وهي فترة وبتمر، يعني فجأة بتلاقوا كل شيء خلص، ف good luck ودرسوا منيح. Okay، في كثير ناس متلخبطة مفكرين عندي أكثر من أخ لأنه في آدم وتيم، بس أنا عندي أخ واحد اللي هو محمد، وعندي أختين لما ودانا، بس أنا عندي أولاد إخوة 5، يعني أنا خالة ل5، يعني هن آدم وتيم، جنى وجوري وسامي، هدول ال5 أولاد إخوات مو إخواتي. أكثر comment حقيقي في العالم. أنا ليش ببكي كثير؟ حساس. أنا حساسة يا جماعة، فأنا على أي شيء إنه ببكي، بس لأنه تأخرت على تخرج أخي وما قدرت أشوفه على المسرح عم يتكرم، فهذا الشيء كثير ضايقني، مشان هيك بكيت، بس عادي شو بدنا نعمل، هيك نحن دائما بنتأخر لأنه بصير معنا أكشنات الدنيا كلها. لا تخرج الثانوية عقبال الجامعة. Okay، وصلت على ال graduation dinner، عشاء ال graduation تبع اخي، بس وصلت على الوقت بالضبط اول ما دخلوا. الله. حابكي. حمودة حبيبي والله، يعني دلعينهم اكثر مننا، لازم حاسب المدرسة. لا لا الدلع too much، ليكوا البوفيه ما شاء الله babe بيشبه بوفيه عرسنا. لسه جاي اقول على بوفيه عراس. والله مثل بوفيه عرسنا، عرسنا هيك كان بوفيه، طبعا ما صورناه بس انه كثير شبهه. Wow ما شاء الله حمودة عم يعزمنا، عم تعزمنا على مين جاب لك هذا الشيء الحلو؟ انت. احلى sister بالدنيا. شكرا. شو بدها تاكل؟ شو بيعرفني؟